زازا، لما مسكت الأولاد الحجار ما فكرت إنه ميماتي يلي بيرميه بوردة بيرميه بحجر؟ هلا يا ترى بشو بدي ارميك؟ اللي بدك ترميه ارميه علي أنا، لا ترميه على جوهر. نحن منرمي اللي منحبه بالحجر، واللي ما منحبه منرمي عليه التراب. لا تخرط، لا تخرط، لا تخرط كتير. إذا مصر على الخرط روح اخرط على اسكندر. شو انتو بتجوا واحد واحد أخي؟ بعدين هو بيجي لحاله؟ أنا رجال فوق هالحسابات يا ميماتي، أنت بتعرف. الرصاص والقذائف والصواريخ أهلا فيها، ارميهم كلهم على ميماتي. شو ميماتي هو شيطان لحتى ترجموه؟ ما رح اترك حجر فوق حجر يا زازا، واسكندر رح يجي مثل ما اجيت، وإلا ما رح اترك ولا راس على كتف.